السلام عليكم الدراري، معكم السفاح. اول حاجة اذا كنتي اول مرة تشوفني ولا تعرفني فدير like و subscribe باش ما يفوتكش الجديد. المهم الفكرة ديال هذا الفيديو هي اننا غادي نعلمكم كيفاش نتوما تصايبوا الحساسية ديالكم. في الاخر غادي نوريكم تطبيق كيعطي اي حساسية لاي تليفون، اي واخا يكون عندك نوكيا ولا ما عرفت شنو، غادي يعطيك التليفون، غادي يعطيك زعما الحساسية. اذا الدراري دابا غادي نمشيو لساحه التدريب باش نوريكم الموضوع ديال الحساسية، كيفاش انت راسك تفهم شنو هي الحساسية، شنو هي الحساسية وكاع اللي فيها غادي نشرحو لكم. المهم الدراري غادي نشرح لكم الحساسيات شنو هما وكيفاش تقدر تخدم بهم. اولا اذا مشينا للاعدادات وركنا على الحساسيات غنلقاو العام. شنو هي العام اخوتي؟ العام هي مقدار الرفعة ديالك ديال العام، فهمتي؟ الرفعة ديالك ديال العام. النقطة الحمراء راه بحال scope، فهمتي؟ هي scope، هي درجه الرفعة ديالك ديال scope. هادي scope 2 ودي scope 4. اما هادي كيستعملوها غير صحاب ال AOM، فاش كتحل ال zoom في AOM على حساب الخفة. اذا درتيها طالعه بزاف غتلقى بلي scope راه خفيف، اذا درتيها بحال هكا غتلقى scope راه ثقيل. عاوتاني عندنا هاد الكاميرا، الكاميرا هي هادي غنوريها لكم. فاش كنجريو، اذا جرينا بحال هكا كنلقاو هاد اللعيبة وركنا عليها كتبقى دير بحال هكا الخفة ديالتها. فهمتونا الدراري؟ نتمنى ان الفكرة ديالتي تكون واضحة مزيان وندوزو للفقرة الثانية. دابا الدراري بعد ما فهمتوا هادشي وعرفتوا كيفاش تقادوها لراسكم، غادي نهنيكم وغادي نجيب لكم واحد التطبيق غادي يعاونكم بزاف باش تلقاو الحساسية ديالكم. اذا الدراري كيف ما كتشوفوا التطبيق هو حساسية، غادي ندخلوا ليه كيف ما كتشوفوا وغادي نتفاداو هاد اللعيبة الاشتراك في القناة، غادي نتجاهلوها وغادي نمشيو هاد القناة ديال الحساسية هادي، وغادي نلقاو ثلاثة الخيارات. غادي نضغطو على الخيار اللي فيه الحساسية باش نعرفو غير الحساسية. هنا كيف ما كتلقاو جميع انواع ديال التليفونات اللي بغيتي اللي حبيتي غادي تلقاه. مثلا تكون عندك مثلا ريدمي، عندك ريدمي، مثلا عندك ريدمي نوت برو، شاومي ريدمي، شاومي. مثلا حنا نختارو هذا، طلع لينا اللون نختارو، اطلع لك الحساسية العامة من دار النقطة الحمراء، من دار جوج، كلشي غادي تلقاه. اذا بغيتي ما كتلعبش مثلا بال DPI، ها هو بلا DPI، عاوتاني هنايا بال DPI 535، فهمتي؟ واذا بغيتو الدراري غادي ندير لكم فيديو كيفاش تقاد DPI راسك بلا ما يعاونك شي واحد. اذا الدراري كان هذا هو التطبيق، راه مزيان وواعر وباقي فيه ما تكتشف بحال مثلا حساسية اللاعبين. فتشوف الحساسيات كنشرو اللاعبين، كنشرو الحساسيات ديالهم. اذا الدراري بعد ما سالينا الفيديو ديالنا، نتمنى انه يكون عجبكم، وما تنساوش ديروا like و subscribe باش نوصلوا ل1000 مشترك. اخر حاجة، Can't breathe in toxic skies, pollute me.